كروشيه. ازيكم واهلا بكم في قناة لاسا كروشيه. اتمنى تكونوا دايما في احسن صحة واحسن حال. النهاردة معانا مفرش. لو عندك بواقي خيوط مش عارفة تعملي بيهم ايه، تعالي نشتغل مع بعض. المفرش ده سهل جدا ولذيذ وفي شوية شغل حلوين بغرز جديدة شوية. اشتغلت بخيط أليس ديفا وحلوان، دخلت الخيطين مع بعض. طبعا يفضل ان انت تشتغلي بخيط بنوع واحد، لكن زي ما بقولك انا عملته عشان بواقي خيط. و دخلت 3 ألوان مع بعض، ينفع يتعمل كل لون واحد، ينفع يتعمل 3 ألوان 4 5 اللونين على حسب ما تحبي وحسب احتياجك. المفرش قطره 50 سنتي بعد البلوكينج، ووزنه 130 جرام، كل الألوان على بعض 130 جرام. استعملت إبرة مقاس 1.75. استعملت زي ما قلت خيط أليس ديفا وخيط حلوان. هنحتاج للمفرش طبعا الخيط والإبرة وماركرز ومقص ودبابيس طبعا عشان نعمل البلوكينج. اتمنى طبعا ان انتوا تنفذوه واشوف شغلكم، وهستنى تبعتولي على صفحة الفيسبوك صور الشغل بتاعكم. ولو في اي استفسارات عن اي حاجة تخص المفرش او عن اي حاجة في الكروشيه ابعتولي او سيبولي كومنت تحت الفيديو ونبدأ مع بعض. هبدأ هعمل دايرة سحرية بأي طريقة تريحك. أو لو مش بتحبي طريقة الدايرة السحرية ممكن نشتغل 6 سلسلة ونعمل منزلقة في أول سلسلة ونشتغل جوه الدايرة اللي هي من 6 سلسلة. هشتغل ايه جوه الدايرة السحرية؟ هعمل 16 عمود. ده الأول، تاني، تالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، 11، 12، 13، 14، 15، آخر عمود جوه الدايرة السحرية 16. أقفل الدايرة السحرية بتاعتي كويس وهقفل بمنزلقة في أول عمود. بدأت في الدور وهاخد الخيط معايا منطلقة. ده كده الدور الأول 16 عمود جوه الدايرة السحرية أو 16 عمود جوه دايرة من 6 سلسلة حسب ما تحب. لبداية الدور الثاني هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، والأربعة سلسلة دول
كأنهم عمود ب3 لفات، او كأنهم عمود وفوقيه عمود. هنشوف دلوقتي ازاي وهتبان في التكرارات اللي جاية. عندي دي اول سلسلة، دي التانية. هعلم السلسلة التانية دي عشان هشتغل فيها دلوقتي. الاتنين سلسلة اللي فوق دول يعتبر كأنهم عمود. هاخد لفة على الإبرة وهدخل في السلسلة رقم 2 من تحت، وهشتغل 4 عمود جوه السلسلة التانية. 1 2 3 4. كده معايا عمود من تحت عبارة عن 2 سلسلة، ومعايا 5 عمود من فوق. أول واحد 2 سلسلة و4 عمود عاديين في السلسلة التانية من ال4 سلسلة اللي بدأت بيها الدور. بعد كده هعمل سلسلة واحدة فراغ، هاجي هنا، ده العمود اللي انا اشتغلت فيه، هفوت العمود اللي بعده. في العمود الثالث هدخل اعمل عمود ب3 لفات، هسحب خيط واطلع، هطلع من حلقتين حلقتين. هعلم الحلقتين دول عشان هشتغل فيهم كده كأني هنا عمود. هعلم الحلقتين دول بإيدي وهكمل باقي الحلقتين حلقتين. ده هنا اللي فوق ده يعتبر عمود. هشتغل في الحلقتين اللي انا معلباهم بإيدي هنا، هشتغل 4 عمود. 1 2 3 4. كده بقى عندي عمود وفوقيه 5 عمود. نكرر تاني مع بعض. سلسلة واحدة فراغ من تحت، هفوت عمود، ده مش هشتغل فيه. في اللي بعده هاخد 3 لفات على الإبرة، 1 2 3. هدخل اعمل، اطلع من حلقتين، اخلي ايدي على الحلقتين دول اللي لسه انا طالعه منهم حالا عشان هشتغل فيهم باقي ال4 اعمده، واكمل باقي العمود ب3 لفات عادي. اخد لفه على الابره وادخل جوه الحلقتين اللي انا معلماهم بايدي، اعمل فيهم 4 عمود. 1 2 3 4 بالشكل ده. سلسلة فراغ. العمود اللي جاي مش هشتغل فيه. في اللي بعده هعمل عمود ب3 لفات، وهكذا لفتين. هطلع من حلقتين ومن حلقتين. الحلقتين دول هعلمهم وهكمل عادي، واشتغل في الحلقتين دول 4 عمود. 1 2 3 4. سلسلة فراغ وأكرر تاني. في الدور اللي فات أو البداية بدأت ب16 عمود. في الدور ده هشتغل فيه 8 أعمدة بس، وبفوت عمود بين كل عمود والتاني. فعدد التكرارات من العمود وفوقيه 5 عمود هيبقى عندي 8 تكرارات بس. هكمل كده لنهاية الدور وارجع لكم. ما ننساش فيه سلسلة فراغ
وعمود من تحت مش بنشتغل فيه. بعد اخر تكرار المفروض اعمل سلسلة واقفل بمنزلقة في اول عمود عندي. السلسلة مش هعمل سلسلة عشان هحتاج ان انا اشتغل فيها، فهعمل بدلها هروح على اول عمود عندي. ممكن الجزء ده يكون بيلخبط شوية. هنا اول عمود عندي. طيب لو انا مش عارفة اوصل له كويس او مش متأكدة، انا عندي ده اخر عمود اللي هو الخامس، دول الحلقتين بتوعه، يبقى ده 1 2 3 4 5. هعمل جوه العمود ده هنا او الحلقتين بتوع العمود ده هعمل غرزة حشو بدل السلسلة. هرتفع سلسلة وفي نفس الفراغ اللي انا فيه ده هعمل غرزة نص عمود، هاخد لفة على الابرة وهدخل في الفراغ اللي انا عاملاه اللي هو فراغ سلسلة، وهطلع معايا 3 حلقات على الابرة. هاخد خيط، هسحب خيط واطلع من كل الحلقات. ده كده اول نص عمود. كده بدأنا في الدور الثالث. في فراغ السلسلة هعمل نص عمود. في اول عمود عندي كمان هعمل نص عمود، يبقى المكان اللي انا عملت فيه غرزة الحشو هنا اللي هو اول عمود من ال5 عمود، هدخل برضو فيه واعمل نص عمود. معايا 3 حلقات على الابرة، اسحب خيط واطلع منهم كلهم. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. هروح على العمود الثالث عندي، ده الاول اللي اشتغلت فيه، ده الثاني، ده الثالث. هعمل فوقيه عمود بلفة عادي. 3 سلسلة، 1 2 3. في العمود الخامس هعمل غرزة نص عمود، هاخد لفة على الابرة وادخل اسحب خيط. معايا 3 حلقات على الابرة، اسحب خيط واطلع منهم كلهم. في فراغ السلسلة هعمل نص عمود كمان. في اول عمود هعمل نص عمود كمان. 3 سلسلة، 1 2 3. في العمود الثالث هعمل عمود، 3 سلسلة، 1 2 3. في العمود الخامس هعمل نص عمود، فراغ السلسلة هعمل نص عمود. في العمود الأول من ال5 عمود اللي جايين هعمل نص عمود، 3 سلسلة، 1 2 3. عمود فوق العمود الثالث، 3 سلسلة، 1 2 3. نص عمود فوق العمود الخامس، نص عمود في فراغ السلسلة، نص عمود في أول عمود بالشكل ده لنهاية الدور. في نهاية الدور بعد آخر عمود في العمود الثالث عملت 3 سلسلة، والمفروض أعمل نص عمود في العمود الخامس، وهقفل بمنزلقة في أول نص عمود عملته في فراغ السلسلة اللي أنا كنت عاملاه بغرزة حشو أساسا بالشكل ده. بعد كده للدور الجديد هرتفع سلسلة واحدة،
غير محسوبة، يعني مش هشتغل فيها بعد كده. في النص عمود اللي هو انا كده عندي هنا 3 نص عمود، فالنص عمود التاني او اللي هو اللي في المنتصف هعمل فوقيه عمود بلفة عادي. بعد كده 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وفوق العمود اللي كنت عاملاه في فوق العمود الثالث هعمل نص عمود. يبقى فوق النص عمود التاني عملت عمود، وفوق العمود عملت نص عمود. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. عندي هنا 3 نص عمود، هفوت الاول والاخير مش هشتغل فيهم. في النص عمود التاني هعمل عمود، بالشكل ده. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنا فوق العمود ده هشتغل نص عمود. خمسة سلسلة، 1 2 3 4 5. فوق النص عمود التاني هفوت الاول، في التاني هعمل عمود. 1 2 3 4 5 سلسلة. فوق العمود هعمل نص عمود. 1 2 3 4 5. فوق النص عمود التاني هعمل عمود. يبقى في الدور ده بشتغل في النص عمود التاني بس، وبتجاهل الاول والاخير، وفوق العمود بعمل نص عمود، وبين كل عمود ونص عمود في 5 سلسلة.